الحظ في لغة العرب والأمثال والأشعار والحكم. يقول الله تعالى: وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ويقول الإمام علي رضي الله عنه: فلو كانت الدنيا تنال بفطنة وفضل وعقل نلت أعلى المراتب، ولكنما الأرزاق حظ وقسمة بفضل مليك لا بحيلة طالب. ويقول المتنبي: وما الجمع بين الماء والنار في يدي بأصعب من أن أجمع الجد والفهم. ويقول ابن الرومي: الحظ أعمى ولولا ذاك لم نره، للبحتري بلا عقل ولا نسب. ويقول بعضهم: الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل. ويقول بعضهم: رأيت الحظ يستر كل عيب، وهيهات الحظوظ من العقول. ويقول بعضهم: الجد أنفع من عقل وتأديب، إن الزمان ليأتي بالأعاجيب. ويقول شوقي رحمه الله: والحظ يبني لك الدنيا بلا عمد، ويهدم الدعم الطول إذا خان. ويقول المتنبي: ما كل ما يتمنى المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. وفي الأمثال الصينية يقولون: إذا أمطرت السماء بلحا فافتح فمك. ويقولون في الأمثال العربية: إذا لم يحالفك الحظ فلن يسعك اللحاق به ولو كنت على ظهر جواد. ويقول سيرفانتس: دولاب الحظ يدور أسرع مما يدور دولاب الطاحونة. ويقول أتين براي: يتعذر على المرء أن يبلغ أمنياته إذا لم تساعده الأقدار. ويقول بعضهم: إذا ابتسم لك الحظ فحذاري من الكبرياء. ويقول ميلتون: ما الحظ إلا فرصة تقرع بابك فأسرع إلى تلقفها. ويقول ششر: الحظ أعمى. وفي الأمثال العربية قولهم: حظا أعطني وفي البحر ارمني. ويقولون أيضا: رب رمية من غير رامي. ويقول سوفو كليس: يجب أن نعامل الحظ كما نعامل الصحة، نتمتع به إذا توفر ونصبر عليه إذا أساء. ويقول بعضهم: ليس لأحد حظ في كل الأيام. وختاما يقول برتراند راسل: ليس للجاهل سوى الحظ، سواء في إخفاقه أو تفوقه.